وصل وصل وصل. وسع لأردون الجميل قوي اللي معاه احلى موتوسيكل وبيعمل بيه احلى شقلباز. ايه ده يا أردون؟ ايه البتاع الجميل اللي انت راكبه ده؟ انت يا عم كل شوية تجيب حاجة شكل، انت بتجيب الحاجات دي منين؟ ده بتاع بابا، اخدته لفة وقلت اجيب عليه الطلبات بتاعة البيت، اصله سريع جدا وبعرف اسوقه كويس جدا جدا. حاسب بقى يا أردون، انت وماشي علشان انت كنت هتخبطنا بالموتوسيكل. امشي بيه بالراحة بقى وخد بالك كويس يا أردون. ما تخافيش يا زوزو، انا بعرف اسوق كويس قوي. يلا سلام بقى. ماما، يا ماما، انا جيت يا ماما، انا جيت يا ماما. نورت البيت يا أردون. كنت فين يا أردون واتأخرت كده ليه؟ وخرجت ليه من غير ما تقولي؟ انت كنت بتعمل ايه؟ قولي بقى، انت كل ده كنت بتعمل ايه برا يا أردون؟ انا يا ماما اخدت الموتوسيكل بتاع بابا وقعدت الف بيه شويه علشان اوريه لاصحابي واوريهم ان انا بعرف اسوق ازاي وانا شاطر قوي يا ماما، مفيش مني اتنين. يا نهار ابيض، كلام ايه اللي انت بتقوله ده يا أردون؟ انت اخدت الموتوسيكل ازاي؟ مش باباك قايل لك ما تاخدهوش علشان انت لسه صغير وممكن تعور حد بيه او تقع من عليه يا أردون؟ ما تخافيش يا ماما، ما تخافيش، انا جامد قوي يا ماما في السواقه واعجبك، وكان نفسي اوريه لاصحابي، وفعلا يا ماما اصحابي لما شافوني كلهم قالوا لي فعلا يا أردون انت بتعرف تسوق كويس قوي. بص بقى يا أردون، انا مش هقول لباباك المره دي علشان المره دي الحمد لله عدت على خير، ولو ابوك عرف اصلا هيموتك من الضرب، ولو عملتها تاني انا هقوله وهو هيشوف شغله معاك، ومش هتصعب عليا من اللي هو هيعمله فيك. انا حذرتك اهو يا أردون. لا لا لا، خلاص يا ماما بلاش بابا يعرف. وحاضر يا ماما، انا مش هكررها تاني خالص خالص. يا بابا، يا بابا، انا عاوز موتوسيكل يا بابا زي أردون. اشمعنى بابا عنده واحد وانت مش عندك؟ انا نفسي يكون عندي موتوسيكل واخده منك اتفسح بيه. يا دي أردون، يا دي أردون اللي كل شوية يطلع لنا بحاجة، احنا مش هنخلص من اختراعات أردون دي ولا ايه؟ يا بابا ده سريع قوي يا بابا، وبيجيب كل حاجة عليه بسرعة، وكمان ممتع جدا، وكمان بيمشي بسرعة يا بابا وسط الغابة، وبيعمل أصوات جميلة جدا. بص يا حبيبي، الحاجات دي خطر قوي وانا ما بحبهاش. وبعدين يا سيمبا انا عايزك تسيبك من أردون ده خالص وتشيله من دماغك. أردون ده بيعمل حاجات مش كويسة ومش كل حاجة نقلدها بقى. ماشي يا سيمبا؟ حاضر يا بابا. كده مش بتوافق يا بابا كده على اي طلب انا بطلبه منك؟ يا بابا انا كان نفسي يبقى عندي الموتوسيكل ده قوي يا بابا. يا أردون، يا أردون، نعم يا ماما. خد الفلوس دي يا حبيبي وهات الطلبات دي يلا بسرعة من السوبر ماركت، بس بسرعة وما تتأخرش عليا، وما تقعدش بقى تلعب مع حد وتنسى نفسك وتتأخر عليا. حاضر يا ماما، انا مش هتأخر عليكي وهاجي بسرعة قوي. اما اخد بقى الموتوسيكل ده من غير ماما ما تشوفني واروح اجيب الطلبات اللي هي عايزاها واللي هي قالت لي عليها علشان اروح واجي بيه بسرعة وبالمرة كمان اتفسح بيه. أردون، يا أردون، استنى خدني وراك لفة. أنا نفسي يا أردون قوي أركب وراك الموتوسيكل ده وأجربه. خدني وراك يا أردون وما تقولش لا يا أردون. لا يا عم، انت بتقعد تقول انا عاوزة اسوق عاوزة اسوق وفي الاخر توقعني، وبعدين انت باباك ملك الغابة وممكن يزعل، وده زعله جامد قوي وممكن يعاقبني لو زعل. طيب خدني انا بقى وراك يا أردون، خدني لفة، لفة واحدة بس علشان خاطري، ومش هقولك عاوزة اسوق ولا هطلب منك اي حاجة، بس ركبني معاك يا أردون. ماشي يا زوزة، تعالي اركبي يلا، بس امسكي فيا جامد علشان ما تقعيش، علشان انا همشي بسرعة. بقى كده يا أردون مش راضي تركبني وراك وركبت زوزة وانا لأ؟ طيب انا بقى هروح اقول لبابا علشان يعاقبه وما يخليهوش يركبوا تاني. اشمعنى بقى يركب زوزة وانا لأ؟
الحقي الحقي يا طنط ام أردون، الحق يا عم ابو أردون. أردون أخد الموتوسيكل بتاعك وماشي بسرعة، وكمان أخد الزرافة زوزة معاه وقاعدين يلعبوا ويتفسحوا بيه. يا نهار أبيض، هو برضو ما سمعش كلامي وركبوا تاني؟ هو مش هيحرم غير لما ياخد علقة كبيرة منك يا ابو أردون، ده عملها قبل كده وأخده وأنا حذرته. هو ازاي يعمل كده من غير ما يقولي؟ هو اتجنن؟ وكمان ركبوا قبل كده وانتي ما قلتليش يا ام أردون. طيب انا زعقتله وقلتله ما تعملش كده تاني، بس هو ما سمعش كلامي وعمل اللي في دماغه. الحقوا يا ابو أردون الحقوا، لحسن يقع من عليه او يدوس حد ويجيب لنا مصيبة. تعالى يلا يا سيمبا معايا، قول لي انت شفتهم فين. الله الله، حلوة اوي الموتوسيكل ده يا أردون، ما تسرع شوية، انت خايف ولا ايه؟ مش انت بتقول على نفسك سواق شاطر؟ ها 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 ها، انا خايف؟ لا طبعا، مش أردون اللي يخاف، وطبعا انا سواق شاطر جدا وجامد قوي. حتى شوفي، اه يا رجلي، يا رجلي. ايه اللي انت عملته ده يا أردون؟ انت كنت هتموتني، انت اتجننت؟ في حد يسوق ويمشي بالسرعة دي كده؟ انا اسف يا عمو، انا اسف، انا كمان وقعت على رجلي ورجلي وجعاني قوي. إيه. انا مش قادرة اقف عليها، رجلي وجعاني، يا رجلي، يا رجلي. يا نهار ابيض يا أردون، هو ده اللي انا كنت خايف منه وعامل حسابه. اديك وقعت ووقعت زوزة وخبطت ملك الغابة، ده ممكن يعاقبنا كلنا دلوقتي. الحقني يا عمو، الحقني، رجلي وجعاني قوي، هي اتكسرت ولا حصل لها ايه؟ انا مش قادرة اقف عليها، الحقوني. رجلي وجعاني قوي. عاجبك كده يا ابو أردون؟ البتايب ده كان هيموتنا. انا هتصل بالشرطة تيجي تقبض عليكم وتاخد البتاع ده ونستريح منكم، طالما انت مش قادر تسيطر على ابنك واعمل لنا كده كل شوية مشاكل. الشرطة هي افضل حل معاكم علشان نرتاح منكم. لا يا عمو خلاص، انا اسف، انا السبب، انا اللي اخدته من ورا بابا من غير ما يعرف، وانا مش هعمل كده تاني. بس ما تتصلش بالشرطة ارجوك يا عمو، ارجوك علشان خاطري. خلاص يا ملك الغابة، ما تتصلش بالشرطة ارجوك، وابني أردون مش هيعمل كده تاني ابدا، وانا بتأسف لك واوعدك اني مش هيركبوا تاني ابدا. خلاص انا هسامحه المرة دي عشان خاطرك يا ابو أردون، بس لو شفته راكب البتاع ده تاني يا ابو أردون هبلغ الشرطة على طول تيجي تاخده ونرتاح منه ونحطه في الحبس علشان ما يتكررش الغلط بتاعه ده تاني. شكرا لكرم اخلاقك يا ملك الغابة، انا لازم اوديكم كلكم للدكتور، انت وأردون وزوزو، علشان نشوف ايه اللي حصل لرجليكم. السلام عليكم، لو سمحت يا دكتور، ملك الغابة وزوزو وأردون عملوا حادثة، من فضلك اعمل لهم اللازم. حاضر ما تقلقوش، ان شاء الله هيبقوا كويسين دلوقتي. احنا جبسنا رجل ملك الغابة والزرافة زوزو والحمد لله حالتهم مستقرة، وان شاء الله هيتم شفاهم على خير. آسف جدا يا ملك الغابة، ما عنتش هعمل كده تاني، وآسف ليك يا بابا، سامحوني كلكم. وبكده يا أصحابي تكون حدوتتنا خلصت، ونكون اتعلمنا اننا نسمع كلام ماما وبابا علشان ما يزعلوش مننا وما نأذيش حد تاني. وما تنسوش لو عجبكم الفيديو ما تنسوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم اشعار بكل فيديو جديد هنزله. مع السلامة يا اصحابي، هتوحشوني.